ابشر، دي هي فخر كده بامهاتنا. يا سلام. فبقول قبيل ولدونا ولدت عز غنيه سماتنا ترى، وميله من درب الجدود ما جاتنا. العزننا وكسر قرون شماتنا، اللي اختارنا الموت في البحر، اماتنا لا يوم القيامه تقوم بنفخر بيكن. يا سلام. فيكن عزة السودان ومريم فيكن، ما دام نحن في الزايلم قدود نفديك النومن يا العزاز الحبة الحبة ما يا سلام. بيجيكن. ابشر والله. فعلك يستحق لك كل حروف نماتنا، صنعطا قطار الغز وقف ما فاتنا. المكتوبة بتجيك والمغادير جاتنا، نبقى اولاد كنتن وتبقى فوق هاماتنا. يا سلام. نحن صغيرنا وقت الموت حزامه مقرب، ونحن كفوفنا بالخير الوفير انشرت. نحن نكاوش الناس بالرجال انحرت، ما برجعنا راجل شاف وجوهنا انصرت. ما بنشوف مفات نجارة لو جات مرت، وما بنسيبه ستير العروض يتشرط. العزانة في الله داب ولدت انسرت، والعدانة مسكين اندقس ما تورط. أنا ود الشالنا العز في طرفهن، ود الماب تقول إبليس حرفهن. يا سلام. ود اللبع عن الموج شان شرفهن، ولي جنات موج النيل جرفهن. بموت فوق عرضي يا أهل الكرام لا شك. يا سلام. والمرضان يقول فوق المرض بيتحك، سماي ما فيه شيء منه السمح بتفك. وتشندي وتشندي وبقول بعد الوطن تدك، وتشندي وبقول بعد الوطن تدك. ابشر والله. أبشر.